نهر النيل هو كلمة السر. نعم، مرحبا بكم في قناة مصر أم الدنيا. الاثنين الموافق 23 فبراير 2020. منذ أن أراد الرئيس الراحل جمال عبد الناصر إن هو يوصل قناة جونج دي اللي توصل بين نهر الكونغو ونهر النيل، وتزود حصة مصر لأكتر من 100 مليار متر مكعب. كان عدد سكان مصر في الوقت ده 20، وصلوا لغاية ما توفاه الله 33.4 مليون نسمة، وكانت حصة مصر 55 مليار متر مكعب. يعني كان عندنا اكتفاء، وكانت مصر غنية بالمياه. النهاردة أصبح عدد السكان يفوق ال100 مليون، وحصة مصر زي ما هي 55 مليار. إذا المطلوب إن أنت تكمل بقية المشروع. أراد الرئيس الراحل عبد الناصر إن هو يكمله. بدأت تحصل مشاكل في السودان في عهد الرئيس السادات الله يرحمه، والجنوب فضل هو والشمال في مشاكل مع بعضهم إلى أن انفصل الجنوب. جت بعد كده حكومات انتهت بحكومة البشير الإخوانية اللي قعدت 30 سنة، ما قدرناش نكمل بقية المشروع، حتى إن المعدات هناك صدت من الركنة بتاعتها. النهاردة أنت عاوز تكمل بقية المشروع وبالتكامل مع جمهورية الكونغو، لكن حصل عملية انقلاب فاشلة. اللي ضبط العملية ديت المخابرات العامة المصرية طبعا، ويتمسك الجناه، وكان منهم امريكان او ناس واخده جنسيه امريكيه. الغرض ايه؟ الغرض هو انك انت ما تعملش المشروع اللي هيوصل حصه مصر لاكتر من 155 مليار متر مكعب على عدد سكان اكتر من 100 مليون. يعني انت هتبقى في غنى في الماء بدل ما احنا تحت خط الفقر. عرفتوا التدبير ماشي ازاي؟ هو العدو عاوز يعطشك، واللي بيجري ورا ده هو اللي بيجري ورا نهر النيل، روافد النيل في اثيوبيا. عرفتوا مين اللي موجودين هناك؟ الامريكان وابو نجمة زرقاء. نفس الحكاية اللي موجود ورا محاولة الاغتيال في الكونغو هم دول، واللي عملوا المشاكل في جنوب السودان، وما زال النهاردة في مشاكل في السودان بين الحكومة أو بين الجيش وبين المتمردين. والحمد لله بدأوا إن هم يفوقوا شوية. فدوت هو دوت اللي وراه عاوز يعطش مصر. تحيا مصر، يحيا فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، تحيا جمهورية مصر، يحيا جيش مصر، يحيا شعب مصر. لو وصلت لغاية هنا على قناتي ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يديك كل جديد. ولو عجبك المحتوى اعمل لايك وكومنت وشير لأكتر عدد عشان يوصل، لأن الفيديوهات النوعية ديت من الفيديوهات ما بتوصلش للناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.